ودعا المجلس جميع الأطراف لضبط النفس وسحب القوات إلى الوضع السابق. وكان مجلس جامعة الدول العربية قد دعا إريتريا إلى سحب قواتها من مناطق الحدود مع جيبوتي. أكدت دعوة الجامعة العربية لإريتريا بسحب قواتها من حدودها مع جيبوتي أن حمى القتال وصلت إلى هذه الحدود التي ظلت هادئة منذ منتصف التسعينات في منطقة لا يكاد يبقى فيها مكان هادئ. وتأتي هذه الدعوة بعد أن أرسلت الجامعة بعثة لتقصي الحقائق إلى منطقة رأس دوميرا حيث يجري القتال. رفضت الحكومة الإريترية استقبالها. دولة إريتريا مع الأسف كأنها عايشة في كوكب مختلف عن الكوكب الذي نحن نعيش فيه، وهي تدوس فوق الشرعية الدولية ولا تحترم أي منظمة سواء كانت إقليمية أو دولية. وإذا كانت الجامعة العربية قد سعت إلى حل الخلاف بين أصغر بلدين في القرن الإفريقي، فإن هناك لاعبين آخرين يراقبون الوضع بحذر شديد. فالجارة الكبرى إثيوبيا التي لم يبقى لديها منفذ على البحر منذ أن انفصلت عنها إريتريا تعتمد اعتمادا كليا على جيبوتي كمنفذ بحري، ولا يتوقع أن تقبل إثيوبيا أي وضع يمكن أن يحرمها من هذا المنفذ. ولا ننسى أن إثيوبيا وإريتريا خاضتا حربا ما بين عام 98 وعام 2000، كما أن رائحة صراعهما على الساحة الصومالية تزداد قوة يوما بعد يوم. والسؤال المطروح الآن هو هل ستتحول جيبوتي إلى ساحة مواجهة أخرى بين البلدين؟ لكن الوضع في جيبوتي يختلف عن الوضع في الصومال، فالموقع الاستراتيجي لجيبوتي على باب المندب الذي يتحكم في جزء مهم من التجارة العالمية النفطية على الخصوص يدفع بلاعبين أكبر إلى الساحة. ففي جيبوتي توجد قواعد عسكرية فرنسية وأمريكية، وتجمع فرنسا وجيبوتي اتفاقية دفاع مشترك، ولذلك يتوقع ربما أن يؤثر هذا الوضع على المنحى الذي ستمضي فيه الأحداث بين جيبوتي وإريتريا، لأن ردود الفعل المنتظرة من قوة إقليمية كإثيوبيا وقوتين دوليتين كالولايات المتحدة وفرنسا لها ثقلها في الميزان.